السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طول ما الدنيا هادية ورايقة فالخلية بتكون عايشة في حالة من الاستقرار أو الاتزان اللي بنسميها هوميوستيزيس. لكن في الواقع الدنيا مش دايما بتكون رايقة، وأحيانا الخلية بتتعرض لستريس أو مشكلة، وأول حاجة الخلية بتفكر فيها لما تكون في مشكلة هي إنها تتأقلم مع الوضع الجديد. وهنا ممكن نقول تعريف لعملية التأقلم أو الأدابتيشن إنها عبارة عن تغيرات في شكل أو حجم أو عدد أو وظيفة الخلية، وكل التغيرات دي يمكن التراجع عنها. لو حصل إننا شلنا الاسترس من على الخلية هترجع من الشكل السداسي ده للشكل اللي كانت عليه في الأول. يعني التغيرات دي كلها reversible، يمكن التراجع عنها. وإذا الخلية فشلت إن هي تتأقلم بتموت، وده موضوع المحاضرة الجاية. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن 4 مصطلحات تحت عنوان عملية التأقلم: الاتروفي والهايبرتروفي والهايبربليزيا والميتابليزيا. تاني: اتروفي، هايبرتروفي، هايبربليزيا، ميتابليزيا. نبدأ بالاتروفي أو الضمور. الضمور هو عبارة عن نقص في حجم الخلية. طيب ليه الخلية بتصغر؟ ببساطة لأنها مش لاقية تاكل، فبتبدأ تاكل في نفسها وتعمل حاجة اسمها اوتوفاجي، الالتهام الذاتي. يعني لو عندها 15 ميتوكوندريا مثلا بتاكل 5 منهم، وكذلك مع باقي الاورجانيلز، وبالتالي حجمها بيقل. في بقى حاجات معينة الخلية ما بتعرفش تاكلها كلها، بتسيب بواقي أكل جواها. البواقي دي عبارة عن صبغة اسمها اللايبوفيوزين. وتخيل بقى لما خلايا العضو كلها تتراكم فيها الصبغة دي، العضو لونه بيغمق وبيبقى بني، وعشان كده بنسمي الحالة دي براون اتروفي. وده شكل الصبغة تحت الميكروسكوب. يعني باختصار اتروفي خلية مش لاقية تاكل وبدأت تاكل في نفسها. طيب هل كل الاتروفي بيبقى حالة مرضية؟ الإجابة لأ. وعلشان كده بنقسم الأتروفي لنوعين كبار: فيسيولوجيكال طبيعي، وباثولوجيكال مرضي. نيجي بقى يا دكاترة لأول نوع معانا، وهو الضمور الطبيعي أو الفسيولوجيكال أتروفي. وزي ما اتفقنا دي تغيرات بتحصل في جسمنا بشكل طبيعي جدا، وعشان نفهمها صح هنقسمها لنوعين: localized atrophy يعني الضمور في مكان محدد، وجنراليزد اتروفي يعني ضمور في الجسم كله. نبدأ بأول مثال في اللوكالايزد اتروفي، وهو الداكتس ارتريوزس. ايه حكاية الداكتس ارتريوزس دي؟ الجنين وهو في بطن امه الرئة بتاعته بتكون لسه مقفولة ومليانة مية، فالقلب بيضخ الدم، لكن الدم ده مش عارف يروح الرئة. يروح فين؟ ربنا خلق وصلة أو شريان صغير اسمه داكتس ارتريوزس، بيوصل الدم من الشريان الرئوي للأورطة. هو ده. طيب وبعدين أول ما الطفل يتولد وياخد أول نفس ويعيط، الرئة بتفتح وتشتغل. هنا الكوبري ده، الوصلة دي مبقاش ليها لازمة، فبشكل طبيعي جدا القناة دي بتنقبض وتقفل، وبيحصل لخلاياها أتروفي وتتحول لرباط ليفي اسمه ليجامنتم ارتريوزم. ده مثال كلاسيكي لعضو كان مهم وظيفيا، ولما وظيفته انتهت حصل له ضمور. الغدة التيموسية الثايموس جلاند دي مدرسة خلايا المناعة عند الأطفال. بعد البلوغ بتضمر وتتحول لنسيج دهني، لأن خلاص البالغ بيبقى عنده جيش من الخلايا المناعية، خلاص مش محتاج الغدة دي، فبيحصل لها ضمور. الأوفاريز بعد سن اليأس والوظيفة بتاعتها بتنتهي بيحصل لها أتروفي. كده خلصنا اللوكالايزد أتروفي. الجنرالايزد بقى ده ضمور عام، وده اللي بيحصل مع التقدم في السن او الشيخوخه. ايه اللي بيحصل بقى؟ الشرايين بتنشف شويه، بيحصل حاجه اسمها ارتيريوسكليروزس، والدم اللي واصل للاعضاء بيقل، فبنلاقي معظم اعضاء الجسم بتكش وتضمر. واهم واخطر مثال معانا هنا هو البرين اتروفي او ضمور المخ. مخ الشخص الكبير في السن التلافيف بتاعته بتصغر. التلافيف دي اللي هي الجيراي، دي اسمها الجيراي. والتجاويف او الخنادق دي بتوسع واسمها سالكاي. إذا بصينا على الفرق بين الاتنين هنلاقي إن اللي على اليمين هنا ده بتاع شاب صغير، يعني لسه ما حصلوش أتروفي، لكن اللي على الناحية الشمال هنا باين عليه أوي إن هو مكشكش وحصل له أتروفي. طيب يا دكاترة، احنا اتكلمنا عن الضمور الطبيعي اللي بيحصل لكل الناس، تعالوا بقى نتكلم عن الباثولوجيكال أتروفي، الضمور المرضي. هنا الموضوع مش طبيعي، هنا في ستريس أو مشكلة حصلت خلت العضو يضطر يضحي بحجمه. وعلشان نسهل الدنيا برضه هنقسمه لنوعين: localized و generalized. localized atrophy يعني عضو معين او مكان محدد اللي حصل له atrophy، و generalized للجسم كله زي ما وضحنا. اول مثال معانا في localized atrophy هو disuse atrophy، ضمور عدم الاستخدام. القاعدة الذهبية هنا بتقول use it
or lose it. يعني لو المريض عنده كسر في العظم والدكتور جبسه، الجسم بتاعنا يعني ذكي جدا وموفر جدا، وبيمشي بمبدأ مصري أصيل: الفرخة اللي ما تبطش خسارة فيها العلف. فالعضلة دي طول ما هي متجبسة وما بتشتغلش، الجسم بيبص لها كده ويقول: أصرف عليك طاقة وبروتين ليه وانت عطلانة؟ فبيقطع عنها العلف ويبدأ يكسر البروتين اللي جواها علشان يستفيد بيه في حتة تانية، والنتيجة انها بتكش وتضمر. اسكيميك اتروفي. الدم هو الدليفري اللي بيوصل الاكل والاكسجين للاعضاء. لو الشريان بقى ده بالتدريج gradual decrease in blood supply، الخلية مش هتموت فجأة، لكن هتبدأ تصغر حجمها علشان الاكل القليل ده يكفيها. واشهر مثال هو الاثيروسكليروزس اللي بيعمل ضمور في الكلى. نيوروباثيك اتروفي، وده نوع عنيف جدا. العصب مش بس سلك كهرباء، العصب بيبعت مواد مغذية للعضلة تروفيك فاكتورز. لو العصب اتقطع، العضلة بتفقد الكهرباء والتغذية. وأشهر مثال هو مرض شلل الأطفال أو البوليومايلايتس. الفيروس بيضرب العصب، فالعضلة بتتشل ويحصل لها ضمور وتبقى شبه الخيوط كده. اندوكراين اتروفي. في أعضاء في جسمنا مدمنة هرمونات ما بتعرفش تعيش من غيرها. لو الغدة المايسترو اللي هي النخامية باظت وبطلت تبعت إشارات، الغدد التابعة ليها زي الدرقية ثايرويد جلاند أو الكظرية أدرينال جلاند بتفقد المحفز بتاعها، فبيحصل لها خمول وضمور. بريشر اتروفي. طول ما في ضغط مستمر على نسيج معين، الأوعية الدموية بتتقفل فالنسيج يضمر. المثال اللي قدامنا في الصورة هنا هو تمدد الشريان الأورطة أورتيك أنوريزم. في الحالة المرضية دي الأورطة بيبقى عامل زي البالونة المنفوخة زي ما هو واضح كده، وبيمشي جنب العمود الفقري. من كتر الضغط المستمر عليه prolonged pressure بيحصل تآكل ونحت في العظم. erosion of spine. erosion يعني تآكل. وبرضه الأورام الحميدة benign tumors ممكن تعمل نفس التأثير على الأنسجة اللي حواليها. هو أصلا الورم الحميد ده مشكلته إن هو بيضغط على اللي حواليه. كده خلصنا اللوكالايزد اتروفي. نيجي بقى للجنرالايزد باثولوجيكال اتروفي، الضمور العام. هنا بقى المريض كله على بعضه بيخس، مش بس عضو واحد، وده بيحصل في حالتين. رقم واحد الستارفيشن اتروفي، المجاعة. شخص مش بياكل خالص under nutrition، الجسم بيمشي بخطة طوارئ علشان يوفر طاقة. رقم واحد بيخلص مخزون السكر كربوهيدراتس، بعدها يدخل يحرق في مخزون الدهون الفات، وفي الاخر خالص بيكسر بروتين العضلات بيعمل بروتين ديبليشن. فالمحصلة ان الجسم كله على بعضه بيحصل له ضمور. تاني مثال هو الامراض المنهكة المزمنة، يعني مرض بيهد الحيل. هنا المريض ممكن يكون بياكل بس عنده مرض مزمن بيخلي الجسم يكسر في نفسه، بيزود الكاتابوليزم بشكل رهيب. اشهر مثالين هما التيبركلوزس والمالجنسي. التي بي مرض السل، او المالجنسي الاورام الخبيثه، والحاله المرضيه دي بنسميها كاكيكسيا. المريض هنا بيبقى جلد على عظم بسبب المواد السامه اللي المرض بيفرزها. خلصنا الاتروفي، نيجي بقى لتاني مصطلح معانا وهو الهايبرتروفي، التضخم. اول حاجه لازم نحطها حلقه في ودننا ان الهايبرتروفي زياده في الحجم وليس العدد. تاني، الهايبرتروفي زيادة في الحجم وليس العدد. طيب ايه اللي بيحصل؟ الخلية بتتعرض لحاجة من الاتنين، يا اما شغل وتدريب شاق، يا اما منشطات وهرمونات. فالخلية بترد بانها تزود تصنيع البروتين increase synthesis of proteins، وكمان انها تزود عدد الاورجانيلز جواها زي الميتوكوندريا وغيرها. والنتيجة ان الخلية حجمها بيكبر والعضو كله وزنه وحجمه بيزيد. انواع الهايبرتروفي زي ما اتعودنا هنقسم الانواع لفسيولوجيكال طبيعي وباثولوجيكال مرضي. اولا الفسيولوجيكال، التضخم الطبيعي. هنا التضخم ده حاجة حلوة ومفيدة. المثال الاول عندنا هنا muscles in athletes او البادي بيلدرز، عضلات الرياضيين. شوف مثلا البيج رامي عضلاته السكيليتال ماسلز، وعضلة القلب كمان الكاردياك ماسل بتبقى أضخم من الشخص الطبيعي، والسبب هو زيادة الحمل والتدريب increased workload، فالعضلة بتكبر عشان تشيل أوزان أتقل. المثال التاني هو الرحم خلال فترة الحمل. الرحم قبل فترة الحمل بيكون وزنه يدوب 50 جرام، في آخر الحمل بيوصل لكيلو ونص، والسبب هو هرمونات الحمل بين قوسين الاستروجين. هنا بيحصل ميكس، خلايا الرحم بتكبر في الحجم هايبرتروفي، وكمان بتزيد في العدد هايبربليزيا، ودي هنتكلم عنها كمان شوية.
خلصنا التضخم الطبيعي، نيجي بقى على التضخم اللي بيحصل نتيجة مرض معين. هنا التضخم محاولة يأسى من العضو علشان يسد في ظروف غلط، وأشهر مثال وأهم مثال هو تضخم عضلة القلب كاردياك ماسل هايبرتروفي. ده بيحصل في مرضى الضغط العالي. القصة إن القلب عايز يضخ الدم، بس الشرايين اللي قدامه ضيقة أو الصمامات فيها مشكلة مش بتفتح كويس، والضغط عالي، فالقلب هنا عامل زي اللي بيزق باب حديد تقيل. علشان القلب يقدر يفتح الباب ويضخ الدم من خلاله، عضلة البطين الأيسر هنا أهي الليفت فنتريكل بتتخن جدا وتكبر. شوفوا هنا كانت طبيعية ازاي، وهنا حصل لها هايبرتروفي، زادت في الحجم. طيب ليه اللي بيحصل ده مرض؟ لأن العضلة لما بتكبر قوي كده بتحتاج أكسجين ودم كتير، والشرايين التاجية الكوروناري ارتريز مش بتقدر تكفيها، فالقلب بيبقى معرض للذبحة الصدرية. ده مقطع عرضي في القلب بيورينا قد ايه الليفت فنتريكل حصل له هايبرتروفي، السمك هنا كبير جدا. والصورة دي بتورينا الفرق بين النورمال هارت والليفت فنتريكولار هايبرتروفي، تضخم البطين الأيسر. دي بقى أشهر صورة بتورينا الكاردياك هايبرتروفي اللي بيحصل في الليفت فنتريكل. العدد بتاع الفايبرز ثابت مش بيزيد يعني، لكن الحجم هو اللي بيزيد، زيادة في الحجم وليس العدد. in the size not the number. مثال تاني، تضخم المثانة urinary bladder hypertrophy. تخيل معايا راجل كبير عنده تضخم في البروستاتا، خلونا نشاور عليها، تضخم في البروستاتا او حصوة سادة مجرى البول. المثانة علشان تفضي البول لازم تعصر جامد جدا ضد الاوبستراكشن اللي حاصل او الانسداد اللي حاصل ده، فجدار المثانة بيتحول لعضلات قوية وتخينة علشان تقدر تتغلب على المقاومة دي. واهم كلمة هنا ان الزيادة في الحجم وليس العدد. in the size not the number. نيجي بقى لتالت نوع معانا وهو الهايبربليجيا، زيادة العدد. هنا الخلية لما بتتحط في ضغط بتقول الكثرة تغلب الشجاعة، بيحصل زيادة في عدد الخلايا increase in number، وده طبعا بيؤدي لزيادة في حجم العضو. الموضوع بيبدأ ازاي؟ القصة كلها بتبدأ بمحفز ستيمولس يخلي الخلايا تدخل في انقسام ميتوزي. المحفز ده ممكن يكون هرمونات زيادة أو عوامل نمو أو حتى فيرال انفكشن، عدوى فيروسية معينة بتجبر الخلية إن هي تنقسم. أنواع الهايبربليزيا برضه هنقسمها لفسيولوجيكال وباثولوجيكال. نبدأ بالفسيولوجيكال هايبربليزيا، ودي بتحصل لسببين، يا إما هرمونات يا إما تعويض. نبدأ بالهرمونال هايبربليزيا. أشهر مثال هو البريست في فترة البلوغ والحمل والرضاعة الهرمونات بتزيد، فبتخلي الغدد اللبنية تتشعب وتكتر. كومبنساتوري هايبربليزيا، هنا الجسم بيعوض خسارة حصلت له. مثال، لو واحد اتبرع بفص من الكبد، الجزء الباقي بينقسم ويكبر لحد ما يرجع لحجمه الطبيعي. مثال آخر، الكليتين، لو شلنا واحدة منهم الكلية التانية بتكبر وعدد النفرونات بيزيد. نفرون هايبربليجيا، ليه؟ علشان تشيل شغل الاتنين. مثال آخر، نخاع العظام، بعد النزيف أو التبرع بالدم خلايا الدم جوه النخاع بتنقسم بسرعة فظيعة، ليه؟ علشان تعوض الدم اللي راح. ثانيا الباثولوجيكال هايبربليجيا، هنا الزيادة في العدد بتكون زيادة عن اللزوم قوي وبسبب مشكلة ممكن تقلب بسرطان لو ما اتعالجتش. اندوميتريال هايبربليجيا، زيادة سمك بطانة الرحم بسبب زيادة هرمون الاستروجين، وده خطر جدا لانه بيعمل نزيف وممكن يقلب بسرطان رحم. بيناين بروستاتيك هايبربليجيا او تضخم البروستاتا، ده بيحصل عند الناس الكبار بسبب هرمونات الذكورة، ودي الصور على الطبيعة. عملية الووند هيلينج او التئام الجروح، الخلايا الليفية بتتكاثر علشان تقفل الجرح، وده موضوع هنشرحه بالتفصيل بعدين. اخر مثال معانا هو الوارتس او الصند اللي بيطلع في الجلد، ده بيكون بسبب فيروس ال HPV الهيومن بابيلوما فيروس. الفيروس ده بيخلي خلايا الجلد تتجنن وتعمل كلكيعة. الهايبربليجيا هي عملية كنترولد، يعني لو شلنا السبب سواء كان هرمون او فيروس الزيادة في العدد هتقف، وده الفرق الجوهري بينها وبين السرطان اللي بيفضل ينقسم مع نفسه ومحدش بيقدر يوقفه. النقطة التانية، الهايبربليجيا ممكن تحصل لوحدها وممكن تحصل مع الهايبرتروفي زي الرحم في فترة الحمل بيحصل فيه الاتنين، لكن الشرط الأهم علشان يحصل هايبربليجيا لازم الخلية تكون قادرة على الانقسام الميتوزي، يعني بتحصل في الخلايا المتجددة اللي بايل سيلز زي الجلد، وبتحصل برضو في الخلايا المستقرة اللي ستيبل سيلز اللي بتنقسم وقت الحاجة للتعويض زي الكبد، لكن مستحيل تحصل في الخلايا الدائمة
البيرمننت سيلز زي القلب والأعصاب والعضلات الهيكلية. ووصلنا يا دكاترة لآخر محطة معانا في رحلة التأقلم، وهي الميتابليجيا أو التحول. هنا الخلية ولا كبرت ولا كترت، الخلية هنا غيرت هويتها وفعلت وضعية الحرباية. خلية بتواجه بيئة قاسية جدا وظروف زي الزفت، كرونيك اريتيشن، فبتقرر ان نوعها الاصلي الكيوت ده مش هينفع يكمل، فلازم تتحول لنوع تاني خشن ويستحمل. تعريف الميتابليجيا هو استبدال نوع خلية ناضج بنوع تاني ناضج برضه بس من نفس العيلة. يعني ايه؟ يعني ابيثيليوم يقلب ابيثيليوم، او كونكتيف يقلب كونكتيف. استبدال نوع خلية ناضج بنوع خلية تاني في نفس العيلة، نفس الكاتيجوري. ابيثيليوم يقلب ابيثيليوم، كونكتيف يقلب لنوع تاني من الكونكتيف. والعملية دي ريفيرسبل. يعني ايه ريفيرسبل؟ يعني ممكن الخلية ترجع لأصلها لو شلنا السبب. طيب ازاي العملية دي بتحصل؟ لما الخلية الكيوت دي تتعرض لظروف صعبة، الجسم بيعيد برمجة الخلايا الجذعية الستيم سيلز اللي في المنطقة دي، ويقول لها الجيل الجديد اللي هتطلعيه خليه نوع تاني يستحمل الظروف دي. انواع الميتابليجيا عندنا نوعين كبار، ابيثيليال في الأغشية وميزنكايمال في الأنسجة الضامة. اولا الابيثيليال ميتابليجيا، اشهر واهم مثال هو السكويماس ميتابليجيا، وهنا الخليه الناعمه بتقلب لجلد ناشف سكويماس. القصبه الهوائيه بتاعه المدخنين بتكون متبطنه من الداخل بطبقه من الخلايا العموديه اللي فيها اهداب من فوق، او بيسموها سيليا. مع دخان السجاير السخن الخلايا دي بتموت وتقلب لجلد ناشف عشان يستحمل الحرارة. المشكلة ان الاهداب راحت والمخاط بيتراكم، فبيحصل كحة والتهابات وممكن تقلب بسرطان رئوي. intestinal metaplasia، الازوفاجس متبطن من الداخل بجلد سكويمس علشان يستحمل بلع الاكل. لو واحد عنده ارتجاع مريء او جيرد جاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديزيز، والحمض بيطلع يكوي المريء ويحرق في الخلايا، الجلد مش هيستحمل الحمض، فالازوفاجس في المنطقة دي بيقرر يتحول لنسيج شبه الامعاء، لان النسيج ده بيفرز مخاط يحميه من الحمض اللي بيطلع عليه من المعده. المشكله ان الحاله دي لو اتثابت بتقلب بسرطان مريء، ادينوكارسينوما هو ده. وادي الازوفيجاس هنا او المريء، وهنا في جيرد وقلب بكانسر. ودي صوره تحت الميكروسكوب بتورينا نسيج الازوفيجاس او المريء، stratified squamous epithelium بيقلب بسودو stratified columnar epithelium with goblet cells. يعني ده نسيج امعاء وده نسيج المريء، فيعني هنا حصل ميتابليزيا. ودي صورة تانية بتورينا نسيج المريء على اليمين والنسيج اللي حصل له تحول على الشمال. الصورة دي واضحة جدا، بتورينا على اليمين هنا الاستراتيفايد سكويمس بتاع الازوفيجاس بيقلب بسودو ستراتيفايد كولامنر ويز جوبلت سيلز بتاع الامعاء او الانتستين. بعد ما خلصنا الابيثيليال ميتابليجيا ندخل على الميزنكايمال ميتابليجيا. المثال الاول معانا هنا هو اوسيوس ميتابليجيا. اوسيوس يعني عظم، ميتابليجيا تحول، يبقى حاجة هتتحول لعظم. اللي قدامنا في الصورة على اليمين صورة أشعة للاعب كورة خد خبطة جامدة في الفخذ وحصل له نزيف جوه العضلة. أثناء الشفاء الخلايا اتلخبطت وبدأت تبني عظم جوه العضلة، فبيطلع له عظمة مكان الخبطة. في مثال تاني خاص بالأورام اسمه التيومر ميتابليجيا. الخلايا السرطانية مجنونة وممكن تغير نوعها، زي البريست كانسر اللي فجأة يقرر يبني غضاريف او عظم. خلاصة الميتابليجيا ان هي سلاح ذو حدين، الميزة انها بتحمي النسيج مؤقتا من الظروف الصعبة، والعيب انها بتفقد الوظيفة الاصلية للنسيج، والكارثة انها اول خطوة في طريق تكوين السرطانات. الميتابليجيا بتقلب بعد كده بحاجة هناخدها بعدين اسمها ديسبليجيا، والديسبليجيا بتدي كانسر على طول. ودي صورة بتوضح الفرق بين الاربع مصطلحات اللي اتكلمنا عنهم النهاردة: الاتروفي نقص في الحجم، الهايبرتروفي زيادة في الحجم، الهايبربليجيا زيادة في العدد، الميتابليجيا التحول. ودي مقارنة مختصرة. الخلاصة يا شباب ان الحياة عبارة عن ستريس والنجاح هو الادابتيشن. الخلية النهاردة نجحت ان هي تتأقلم باربع طرق: اتروفي، هايبرتروفي، هايبربليجيا، ميتابليجيا. والسلام عليكم.